مع مجموعة اخرى لا، ما كثير بيغريني الموضوع يعني، عرفت علي كيف؟ سبب؟ في اختلاف وجهات نظر عجيب غريب. لا هي مو يعني التمثيل مو وجهة نظر، التمثيل قدرة وإمكانية وطاقة. لا لا، في فرق ما بين ممثلين، ممثل المبدع والممثل الآلي. الممثل الآلي اللي بتحركه من مكان إلى آخر، بتقول له أنت هيك دورك هيك دورك هيك دورك، هي كلياتنا قادرين أن نعملها يعني، ما في مشكلة يعني، أنا بعملها وعملتها سابقا. أيوة. مع مخرجين ثانيين كذا، بس احنا عم نحكي عن ممثل مبدع، انه في ممثل مبدع والممثل اللي بيساهم، قربت مني. ايوه، اللي بيساهم بالعمل.